مساء النور شبيبه، j'espère تكونوا كاع بخير، وان شاء الله العام الجديد هذا 2024 يدخل علينا وعليكم بالصحة والهنا. جميع واحد يتابع فينا، كاع la famille Top DZ Motors اللي تكبر يوميا وهم يتفرجوا علينا يوميا. نتمنى جميع واحد فيكم راه يشوف فينا اليوم وراه متمني حاجة تاع حلال، ربي يوفيها له باذن الله وتكون من مكتوبه. و surtout l'occasion هذه تاع بداية العام باش الواحد ينظم اموره ويدير des objectifs في راسه، يدير طموحات ويخدم عليهم باش يلحقهم، parce que كاين بزاف des gens يتابعوا فينا. الا نجم نمدهم des conseils، هذا هو اللي دير طموح وتخدم عليه، parce que ما كاينش حاجة تجي بالسهل، الا تخدم ولا تتعب باش تلحق للشيء اللي راك باغية، وباذن الله مادام تكون حاجة تحلال ربي يوفقك وتلحقها باذن الرحمن. donc voilà، هذه l'occasion اللي نجم نمد فيها des conseils خاوتنا اللي يتابعوا فينا. وثاني اللي تكون entouré بالناس اللي يعرفوا قيمتك والناس اللي يبوسوك لل meilleur، يعطوك des ondes positives باش تنجم تبروغريسي في حياتك، parce que l'entourage تاعكم شبيبة il compte beaucoup، l'entourage تاعكم كما نقول لك مهم بزاف. هذه حاجة الاولى، والحاجة الاهم اللي.